اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مساء الفل والياسمين والهنا والسعادة على عيون كل متابعين وصفة وأكلة مع شيمو. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة بقى جاية لكم بفيديو جديد وبفطار جديد، وكل سنة وانتم طيبين ورمضان كريم علينا وعلى الأمة الإسلامية أجمعين، اللهم آمين يا رب العالمين. تعالوا بقى هنشوف هنعمل فطار حلو قوي النهارده مع بعض، بس ما تنسوش تحطوا اللايك. وتسلم ايديكم على كل لايك بتحطوه، واللي بيشوفني اول مره يا ريت بقى ما ينساش يعمل اشتراك للقناه ويفعل زر الجرس عشان يوصلوا كل فيديوهاتي. يلا بقى نبتدي ونشوف هنعمل ايه مع بعض النهارده فطار. اول حاجه ابتديت بيها، عندي هنا كان عندي لحمه طلعتها وهعمل لحمه في بسله. هعمل كذا نوع او كذا صنف النهارده. فاول حاجه هبتدي بيها هي البسله. بصلايه كده قطعتها كده صغيره زي ما انتم شايفين كده، وشويه زيت وشوحتهم كده زي ما انتم شايفين. وبعدين حطيت عود قرفه، عود القرفه بيخلي البسله في حته تانية خالص. المهم بقى هشوحها كده، هشوح كده اشوح البصلايه مع عود القرفه، يا دوبك بس البصلايه بتاعتي تدبل معايا، وهنزل باللحمه بتاعتي. طبعا مقطعاها قطع بقى صغيره زي ما انتم شايفين كده. اللحمة عامة اللي انا هحطها في خضار، بحب ان انا اقطعها قطع صغيرة، يعني ما تكونش قطع كبيرة كده، يعني الواحد ياخد كده في المعلقة ويحط كده على الرز يبقى حلوة، يعني شكلها كده وحلو. المهم يا ستي بقى ايه، هشوح اللحمة بتاعتي بشوية فلفل والعود القرفة والبصلية اللي انا شوحتها، وبس كده، واحط لها برضو معلقة صغيرة من السبع بهارات. وبعدين انزل بالبسلة واديهم برضو تشويحة، يتشوحوا كده وياخدوا ويدوا مع بعض كده شويه. وبعدين انزل بالطماطم، طماطم حمرا ليه كده، حاطه لها حته بنجرايه. الطماطم عندي اليومين دول يعني بيضه خالص وشكلها يعني مش حلو خالص، ما تنفعش طبيخ اصلا، فعشان كده بحط لها حته بنجرايه عشان تظبط لي الطبيخ. المهم يا ستي بقى عندي هنا بصلتين هفرمهم كده زي ما انت شايفه، وتعالي نشوف هنعمل ايه. دي تاني وصفه معانا النهارده. عندي هنا حله وفيها شويه زيت، وهنزل بالبصلتين اللي انا فرمتهم زي ما انتم شايفين كده اهوت. اديهم تشويحه كده، عاوزه احمرهم بس مش هحرقهم، احمرهم واخلي لونهم احمر حلو كده. وعندي هنا قرن فلفل كده، قرن فلفل اخضر، وحطيت له برضو حته قرن فلفل حامي كده. فرمتهم برضو زي ما انتم شايفين كده. شوفوا البصليه بتاعتي احمرت، نزلت بالقرن الفلفل اللي انا فرمته، اديله برضو تشويحه ريحتهم تطلع مع بعض كده. وبعدين ايه، انزل بقى بالكبد والقوانص بتاعه الحمام. هعمل حمام النهارده، ودي خلطه الحمام. فهنزل بقى بالكبد والقوانص على البصلايه والقرن الفلفل الاخضر، واديهم تشويحه كده ياخدوا لون معايا. وبعدين انزل بالتوابل بتاعتي. التوابل بتاعتي عندي ايه، حطيت فلفل وشويه كمون صغيرين علشان الزفاره، وحطيت معلقه صغيره من السبع بهارات بس كده، واشوحهم مع بعض كده ياخدوا ويدوا مع بعض كده. وبعدين طبعا غسله الرز بتاعي، انزل بقى بالرز بتاعي لما احس بقى ان يعني ايه، ان الكبد والقوانص اتشوحت كويس قوي، واسمعهم كده وهما بيتكتكوا كده. انزل بقى بالرز. تمام كده. ننزل بقى بالرز بتاعنا كده، ونقلب بقى كله في بعضه كده. وبعدين هحط لهم حوالي كوبايه من الميه كده، يعني ميه نص الكميه دوبك، بس هغطي الرز كده واسيبه بقى ايه يتشرب نص تسويه كده، اسويه نص سوا. وبقيه الرز اللي هيتفضل معايا هسويه سوا كامل بقى، هحط له كمان شويه شوربه، وبعدين بقى ايه اسويه سوا كامل. هحط له البهارات بتاعته او التوابل بتاعته، شويه فلفل وشويه من السبع بهارات وشويه الملح بتوعه اللي هو بتاع الرز يعني. وكده تمام قوي. نحط بقى الميه بتاعته، اغطي بس بصوا، يا دوبك بس غطيت الرز بشويه ميه، واسيبهم بقى ايه على نار كده هاديه كده مع نفسهم. كده خلاص هو استوى معايا كده نص سوا. هاخد بقى على قد كميه الحمام اللي انا هحشيه في طبق لوحده اهو. تشوفوا على فكره يعني اللون من بعيد إيه شكله متغير يعني تحس انه باهت كده، انما شوفوا انا لما قربت لكم الطبق من الكاميرا كده شفتوا اللون على حقيقته على الطبيعه. لون الرز جميل بصراحه، متكرمل كده وشكله حلو. ابتدي بقى، طبعا انا سبت كده الرز بتاعي هدى شويه وبرد شويه في الطبق، وبعدين ابتديت ان انا احشي الحمام زي ما انتم شايفين كده. بحشي طبعا الزور من فوق اللي هي الرقبه من فوق كده، وبحشي البطن. وما تمليش لما تيجي تعملي الحمام، ما تملهوش قوي رز عشان ما يفرقعش منك في السوا، ويطلع الرز اللي هو اللي انتي حشتيه تحت الجلد في الرقبه. تمام كده. نكمل بقى حشو بتاعنا كده كله. انت حطيته لايك ولا لسه؟ اللي ما حطش لايك يحط لايك.
يلا يا حلوين، وتسلم ايديكم على كل لايك، واللي هيكتب لي كومنت حلو كده ربنا يا رب يبارك له ويكبر بخاطره زي ما بيكبر بخاطري بالظبط يا رب. اللهم امين. المهم بقى هحشي الحمام بتاعي وهحشي بقيه الكميه، طبعا مش هقعد بقى طول يعني هحشي الكميه كلها كده قدام الكاميرا، يبقى احنا مش هنخلص النهارده والفيديو هيبقى طويل قوي عليكم. فانا هخلص كده حمامتين كده 3 كده قدامكم قدام الكاميرا، وبعدين اخلص بقيه الكميه وارجع لكم تاني. نضف كده الحمامية، اهم حاجة برضو تنضفي الحمامية من الرز، عشان لما تيجي تسقطيها في الحلة ما تبقاش ما تبقاش فيه رز في الحلة. عندي هنا المية المغلية اهيت بتاعت دي كانت بتاعت الفراخ يا ربي. نزلت كده بالفراخ بتاعتي، عملت فراخ برضو. سلقتها كده، قلت هسلقها بقى، عايزين شوربة النهاردة. نشرب شوربة كده. الولاد عامة ما بيحبوش الفراخ اللي هي المسلوقة، هي مشوية يا مش هياكلوا خالص، فانا بريح نفسي وبشويها لهم والله العظيم. طبعا احنا كلنا بنعمل الاكل حسب مزاج ولادنا وحسب رغبة ولادنا، اللي هم عاوزينه احنا بنمشي عليه، واحنا بنمشيين على هواهم هم. المهم بقى ايه، خلاص مية الحمام كمان غلت اهيت، هنزل بالحمام، وهنزل بقى ببصلاية وحبهان وورق لوري، كل التوابل اللي هي بتتحط ايه على الشوربة، وحبيتين كمان من الكباب الصيني. خلي طعم الشوربه حلو قوي على فكره. بس هحط هنا عود قرفه، انا ما حطيتش على الفراخ عود قرفه لان احنا هنشرب الشوربه. فانا ما بحبش القرفه تبقى ظاهره قوي في الشوربه. فانا بستكفي بالحبهان والورق اللوري وحبيتين كباب صيني والفلفل الاسود بس كده. هنا بقى قلت اعمل رز بشعريه بقى، بما اني بقى عامله لحمه في بسله، وبصراحه انا بحب بموت في حاجه اسمها رز بشعريه باللحمه، ويبقى فيه لحمه وبسله، تبقى طعمها حلو قوي زي اللوبيا كده والرز بشعريه. انا بحب بصراحه اي طبيخ اكله كده بالرز بشعريه. المهم يا ستي ايه، عندي هنا بقى فاكرين بقى الشعريه اللي احنا كنا حمرناها وعملناها في تحضيرات رمضان، شوفوا ريحت معانا ازاي. طلعتها من التلاجة، في ناس بتحطها بره التلاجة عادي، بس انا بحب ان انا ايه احطها في التلاجة عامه يعني، أأمن، أبقى مرتاحة كده نفسيا. المهم إيه نزلت كده بشوية من الشعرية على الرز، وغسله الرز طبعا وحطيته في الحله، يعني ما جبتش الرز كده على طول يعني. المهم يا ستي بقى ايه، قلبت كده الرز في الشعريه كده، وبعدين هروح بقى ايه على البوتاجاز كده، نحط له بقى شويه شوربه، بس كده تمام. على البوتاجاز كده بقى نحط له بقى شويه شوربه، نكمله بقى بشويه ميه سخنين كده من الكتل. تمام كده. الشوربه بصراحه بتخلي الرز بشعريه طعمه تحفه، تحفه تحفه تحفه. ما تخافيش يعني، مش هيغمق لك الرز ولا حاجه، بس هيخلي طعم الرز حلو. حطيت بقى ملح وشويه زيت بس كده وشويه فلفل اسود وخلاص على كده. ونغطي بقى، ومعلقه كمان من السمنه البلدي يا سيدي، ده احنا مدلعين الدنيا خالص. المهم بقى ايه، هنغطي بقى الرز بتاعنا كده ونسيبه بقى يعيش مع نفسه بقى. اصبح بقى كل حاجه كده بتستوي على البوتاجاز، يعني احنا خلصنا الحمام كمان كان استوى وكنت طلعته. هنا بقى خلاص كان المغرب خلاص هيأذن، فكنا بقى بنحمر بقى الحمام والفراخ عشان ايه، المغرب كان خلاص هيأذن، يعني خلاص احنا كنا بنجري كده في الوقت الضايع او بنلعب في الوقت الضايع. خلاص انا ظبطت الاكل اهوت، وغرفت الاكل كمان في الاطباق اهيت، وكانوا عمالين بقى يشيلوا ويرصوا الاكل هناك بقى على الطبلية هناك قدام الشاشة، عشان يتفرجوا على رامز. احنا كنا زمان نتفرج على بكار وعلى بوجي وطمطم، خلاص هما دلوقتي بيتفرجوا على رامز. يلا بقى كل جيل وله بقى البرامج بتاعته والمسلسلات بتاعته طبعا اللي هو بيسمعها. كده بقى كنت خلصت خلاص، وهم رصوا الاكل اهوت، والحمام والاكل واللحمه والبسله، وكان اكل جميل وطعمه حلو. اهم حاجه اللمه والله العظيم. بصوا لقمه هنيه تكفي 100، بس اهم حاجه اهم حاجه اللمه، وان ولادك يكونوا كويسين وبصحه سليمه. وكل سنه وانتم طيبين. وده كان فيديو بتاعنا النهارده.